سلام سلام. وصفة اليوم ان شاء الله كمونية تونسية باللحم والقلب والكبدة متاع العلوش بالطبيعة. لهوني حطيت شوية زيت وحطيت بصلة باهية، حطيت شوية ملح باش يذبلك البصل معانا، قليتهم شوية في الزيت كما قاعدين تشوفوا. لهنا عندي الكبدة وعندي القلب وعندي اللحم مقصوصين مغسولين نظاف لاباس عليهم جوهم باهي. حطيتهم مع البصل ومع الزيت يتقلاو شوية باش يتكبسوا، معناها الكبدة تشد روحها شوية باش ما تتهريش معانا في التطيب ان شاء الله. هنا حطيت مغرفة كركم وحطيت مغرفة تابل وكروية. حرك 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 باش يدخل كله فيح الكل مع بعضه. هوني انا كملت حركتها غطيت عليها. توا بعد ما شدت روحها شوية نعمل لهم تحريكة صغيرة وباش نزيد الطماطم معجونة. هنا انا الطماطم معجونة حطيت مغرفتين متاع ماكلة عاديين، معناها باش نشكشكهم شوية مع المكونات الكل، نقليهم باش تنحي الطماطم القروصية متاعها. زدت لهنا حطيت مغرفتين فلفل احمر حار بحكم ما عنديش هريسة عربي، donc حطيت الفلفل زينة. حركتهم الكل مع بعضهم، تقلي وتشكشكوا بالكدا مع بعضهم. وتوا باش نمرق الكمونية راهي ما تشدش وقت، تيك تاك في ساعة طيب وبنينة برشا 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 وسهلة كما تشوفوا. هاوما مكوناتها سهلة وما فيها حتى شيء، كي الراجل كي المرأة ينجموا يطيبوها ما فيها شيء. هنايا شدت روحها بالكدا، الصوص طابت، اللحم طاب، الكبدة طابت كما تشوفوا. هوني انا توا باش نزيد الكمون والثوم. هنا شطر راس ثوم ومغرفة كمون باهية حطيتها، وباش نقص في الغاز هنا خاطر يترميو في الاخر باش ما يسيبش الكمون المرارة متاعو. وباش نزيد هوني مع كل شيء في الاخر قرينات فلفل الاخضر ونطفي الغاز ونخليهم يطيبوا باللباخ متاعهم، معناها باش يطيبوا بالسخانة. هوني الكمونية حضرت مشخشخة بالكبدة واللحم، صوص عقادت وسيبت الزيت متاعها، جات موزوزة، زينتها بشوية بصل أخضر. إن شاء الله تجربوها وتعطوني رايكم. صحة وبشفاء، سلام.